أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. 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 والله مخرج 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 ما كنتم تكتمون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم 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 من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم
عليكم إخراجهم عليكم إخراجهم عليكم إخراجهم عليكم إخراجهم عليكم إخراجهم عليكم إخراجهم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب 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 وما الله بغافل عما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت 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 فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم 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 والفتنة أشد من القتل
والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا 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 من ديارهم وهم ألوف حضر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم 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 إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتخرج الحج من المسجد وتخرج الحج من المسجد وتخرج الحج من المسجد وتخرج الحج من الميت وتخرج الميت من الحج وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحج وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا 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 ربنا أخرجنا
أخرجنا ربنا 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 أخرجنا اللهم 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 أخرجنا بسم الله تخرج بسم الله يخرج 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 كل سحر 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 بسم الله يخرج كل شيطان بسم الله يخرج كل شيطان بسم الله يخرج كل شيطان بسم الله يخرج كل جان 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 يقولون ربنا أخرجنا يقولون ربنا أخرجنا يقولون ربنا أخرجنا يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها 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 حتى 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 يخرجوا منها فإن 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 يخرجوا منها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أخرجوا أنفسكم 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 اليوم تجزون عذاب الهون اليوم
تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون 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 أخرجوا أنفسكم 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 اليوم تجزون عذاب الهون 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 عذاب الهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال اخرج منها قال اخرج منها قال اخرج منها مذموما مدحورا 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 قالوا اخرج منها مذموما مدحورا قال اخرج منها قال اخرج منها قال اخرج منها قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين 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 جهنم منكم أجمعين جهنم منكم أجمعين لأملأن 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 جهنم منكم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بين الصلب والترائب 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 يخرج